ليك شو حلو ليك ليكو اول شيء قال شو حلو ليا is there anyone ever told you that you and Eli are made to each other perfect couple rock the stage sweetie next prime hug Eli hug Eli كيكي معوض مرسي كيكي نحن بنحبك كثير وبنحبك لانه بتحبينا وبنحب منحب الحب اللي حبنا كلنا بهالمحبة يا كيكي ان شاء الله يعجبكم كنت عم بقرا لتحت في حد في نزل علينا منه لانه بعد ما عملنا شو وعدناه بس كوكي هلا لا رين دو لا سين دو لا ميوزيك دو لا بوتي سيليا tu es toujours top reste comme tu es je t'adore بيزو كنزا الي رادا وبيتي حياتي حدا بده مترجم شو مكتوب على الفون خلود هاشتاج ليا مخول اصلا هاشتاج ليا مخول عم تقول انه ليا هي ملكة المسرح وملكة الموسيقى وملكة الجمال ليا انت دايما توب وكوني دايما هيك وسلمينا على كنزة الي غدا وبتي وصل سلمت عليهم وميرسي بوكو لا رين دو لا سين كاريمو ميرسي بوكو هلا في كثير مسؤولية اوف بال الي حدا سلم علينا وي لا جو كرو اسمها خلود خلود ميرسي خلود ميرسي خلود كنزة إلي غادة وبتي يعني واو مرسي هلا سوميا زعلانة منا سوميا رح نفصل لك بس تنقرأ قبل المسج ليا وإلي خلص إحنا زعلنا منكم كل يوم منقول لك منقل لكم عملوا عرس عملوا جو بس أنتوا مش عايزين جايين تناموا تاكلوا بس لا طب أوكي في عن جد بنقضي كتير وقت بالمطبخ وبال وبالتخت بس انه بحس انه نحن اكثر شيء نجرب نعمل جو سوميا نحن وراح نعمل في سوربريز كثير كبير لسبت ف يعني ما راح يكون شيء انتم متخيلينه راح يكون شيء كثير ضخم كثير كثير واو راح يكون شيء كثير جدي وشيء كثير سيريو يعني ما عم نمزح ابدا سو السبت كلكم ستي تيون سورتو سوميا يعني كومون دي سورتو وأخص شيء خاصة سوميا لسبت في سوربريز لإليك لإليك وإنه أكيد رح تحبي أكيد ياسمين ليا أنت ستار رفعتي اسم لبنان بالعالي we are proud of you فيك تكتبي لي اسمي عندك على الحيط please sing all of me love you ياسمين عبدي أكيد رح أكتب اسمك على الحيط اسم الله خلص ما في إنه ما في محل بقى عم بكتب كل أسامي بس إنه أنتوا كلكم بقلبي هيدا المهم بس أكيد رح أكتب اسمك و sing all of me Cause all of me loves all of you Love your curves and all your edges All your perfect imperfections Give you all to me I give my all to you You're my end and my beginning Even when I lose I'm winning Cause I give you all of me And you give me all of you All of you ياسمين Love you more راسل يوسف بيقول لك ليا انت ما شاء ان شاء الله للفاينل بنحبك كثير ونموت فيك يا الماسة لبنان الماسة يعني الدياموند او ماي جاد عم تستعملوا كلام كثير يا الماسة تاتشينج مؤثر ميرسي كثير ان شاء الله الفينال ان شاء الله انه عم بعمل كل شيء تاوصل على الفينال وانا بموت فيكم اكثر ما بتتخيلوا قد ايه بحبكم كلكم عن جد هودي المساجات يعني بيعطوني الموتيفاسيون عن جد
انا عم بيساعدوني توصل على الفينال. بوسي راسي ميرسي كثير. سوميا دونوفو سوميا مرة تانية بتقول ليا حياتي قولي للطلاب كفاية أكل ونوم، اعملوا سهرات ومقالب حفلات، كفاية ملل، وين زفاف اللي وعدتونا بي بحبكن. أوكي سوميا مثل ما قلت لك قبل السبت سوميا نقدة لازع سوميا نقدة لازع هيك بتقول الأشياء مثل ما هي. برافو أنا بحييك على نقدك اللازع. أنا بحييك سوميا عن جد ما تنسى السبت عن جد في إيفنت كتير كبير هون بستار أكتين مأكد انه كثير رح تحبه سو مصار مصار بولا سيزون بس بدي اكيد رح خايفه انسى ياسمين شو كان خايفه انسى خلص كبيره اسمها ياسمين لا بدي اكتب طب فينا نشوف العائله سوري السوشيال ميديا فينا بس نرجع بس بدنا نطلع شوي ثلاثه بس لفوق في عند حدا عنده قلم شيء سوري بس انا عرفت تطرولي ياسمين عبدي قولي قولي وانا احفظ ياسمين عبدي خلص انا حفظته لانه في اثنين هلا ياسمين عبدي ميرسي سوشيال ميديا عبدي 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 ياسمين عبدي ياسمين عبدي روش ياسمين الجيريان ليا جي ادوري تا نوفيل كوب جو بونس سا تو فا سوبر بيان جو كيف غراف تا فوا توا اي كنزا اي ايلي اون اي توس افيك فو ميرسي بوكو فيفا الجيري كنت زقفه للالجيري ميرسي كثير مبسوطة لأنه كنت ناطرة اليوم يجيني مساجات على شعراتي فهيدا أول مساج بوزيتيف ميرسي كثير وإن شاء الله إنه دايما شكلي يعجبكم بقول لك اسمها شو حلو عاشقة ليا وإلي هي أمل سليمان بتقول لك ليا تجنني يا عمري تجنني يا عمري باللوك الجديد أنت والعريس تجننوا حياتي ميرسي كثير ميرسي أمل أنا أكيد ما حدا غيري خليكم مع بعض في انتظار العرس السبت شفتوا عارفة إنه العرس السبت شاط عم جد بتبعنا شفتي يا سوميا إنه نحنا سوميا حبيبي سوميا سوميا سوري عرس بالسبت إذا أحلتوا إذا لغيتوا رح أزعل أكيد مش رح ما رح نلغي ما رح نأجله أكيد وميرسي أمال نحنا إلي وأنا دايما سوا ومنحبك لأنه بتحبينا مع بعض وكتير عن جد هودي المساجات I love بحبكم ميرسي أمال ساندي نحن منحبك كتير رجعي زي ما كنتي وليس طيب كتير ومش كذاب وحكي عنك بالخير ما تخسري لأنه شخص طيب ورجال وكتير بحبك وبيحترمك غني له ساندي أنا وليس منا زعلانين فل وكنا إنه حكينا ويلي أننا رستي دون دو بون تيرم يعني ضلينا بعلاقات طيبة إنه هي وياه يعني في علاقات حلوة هي وياه ما تركوا على خناق فوالا و ما تركوا وشو قالت ما نفصل أصلا إنه ما فل هو إنه منا ما فل وضلينا زعلانين يعني إنه فل وكل شيء بوزيتيف وأصلا قبل ما يفل قلت له إنه خلص إنه نسيت الموضوع اللي صار وكل شيء وأنا ليس بحبه وأكيد إنه ما بعرف وغني له أنا بدرس في خمسة لا شي بالعربي ساعدوني اوكي لا انت حبيبي ولا ربينا لا عم بيبي يا شمس ديبي لا انت حبيبي ولا ربينا شي بعرفه ما بتعرفيها انا لا حبيبي وحبيبي الي الي يا عصفورة بيضة لا تسأليني لا يعتب حدا بعد يا حبيبي لا يعتب حدا ولا يزعل حدا انا لا حبيبي وحبيبي الي بس غني لها ليس حياتي ولا وكلهم بيعرفوا بحبك وهاي ليس وان شاء الله كل شيء منيح معك وبتعرف ان انا ماني زعلان منك جاستن فولوز ايم ريهام فروم ماروك اي لاف يو اند ابتسام سو ماتش ابتسام في ريهام من المغرب بتحبنا كثير قالت
sing all of me by John and write my name on it. Oh my god. ريهام ياسمين عبدي وريهام ريهام وياسمين شكرا ريهام راح يكتب اسمك اكيد و all of me انا ما كنشوفش وا ورا with your mama John mean you kick me out ايدي hands spinning no kidding I can pin you down what's going on that beautiful mind I'm in your magical mystery rack and I'm so dizzy don't know why I hit me but I'll be alright merci Riham I love you كمان ليا يا بنت لبنان كتير منعشقك وعشق من عشقنا لاريتا وسلامي لألي ومينا غنوا شي لاريتا ومنحبكم زقف لاريتا زقف كبير لاريتا ولشيرين ولعالي كتير اشتقت لهم وأصلاً خيي اليوم كتب لي قال لي إنه ريتا وعلي جايين على البرايم يشوفونا هالخميس سو أنا كتير مبسوطة لأنه عن جد كتير اشتقت لكم و I can't wait to see you عن جد guys ريتا حياتي كتير اشتقت لي وشيرين وعلي بوسي وشو قالت شانت شو ما غني لهم شيء شو ما غني لهم لاريتا لاريتا شو كنت تحب المديزه طول طول هيدي الغنيه ليل وضا من سي وسلم دايم من دار عيت فينا العلي ودار بالسهرة الدار والعلي مشتاقة حب وهم جديد فيها طاقة والطاقة مفتوحة للتنهيد ودوية لبيوت الناس لا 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 ريتا ريتا I miss you حياتي كتير أمل دروغو ليا أنت وقليل أجمل والأرقى والأفضل نظام نظافة رقي أخلاق وواصلوا للفاينل يا رب غنوا للبنان بمناسبة إن شاء الله إن شاء الله فاينل غنوا للبنان بمناسبة عيد الاستقلال غنوا للبنان بمناسبة عيد استقلال لبنان يلا يا باشا يلا يا بابا نغني الكيف لا لا أنا عندي غنية إيه؟ حبيبي اغني رح نغني النشيد اللبناني يلا رح نقول كلمه خلاص قول يلا نشيد اللبناني لحظه كلنا للوطن للعلا للعلم ملء عين الزمن سيفنا والقلم سهلنا والجبل منبت للرجال قولنا والعمل في سبيل الكمال كلنا للوطن للعلا للعلم كلنا للوطن تحية لكل الشعب اللبناني وهيدا الخميس في سوركيز لكل الجيش اللبناني وهيدا الخميس في سوركيز كمان كتير حلو انها تركوا سوركيز ما رح تتوقعوها ابدا يعني عن جد ولا رح تفكروا انه معقول تصير بهيدا البرايم بالذات عايشة عايشة كتبت لي ليا كنزة بوزيت دي ستار جو فوز ادور ليا بليز اكري مون نوم سور تون مور اه لا لا صاروا ياسمين عبدي عايشه بتسلم على الكل عايشه عايشه هشام من مروك شو كان اسمها من المروك ريهام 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 وعايشه شريف او ماي جاد رح اطلع دغري اكتب عايشة سلمت على كنزة ونحن كمان كتير منحبك وانت ادوغ ترو ورح اكتب اسمك على الحايت اكتب لاف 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 كمان بحبكم كلكم جو فوزام ميرسي بوكو